غادي نكمّلو اليوما المراجعة الpreparation اللي كنديرو للامتحان ديال البكالوريا، والنقطة اللي غادي نشوفو اليوم من الإطار المرجعي تدخل في هاد الدرس ديال la commande par automate programmable، وهي النقطة التانية. دونك شفنا في الحصة اللي فاتت la description fonctionnelle، شفنا un automate الprincipe de fonctionnement ديالو، la partie de commande، la partie opérative etc. اليوما غادي نشوفو البداية ديال كيفاش نصاوبو واحد البروغرام باش نعطيوه لان اوتومات اللي غيتحكم في ان سيستيم اوتوماتيزي. دونك élaborer un programme d'un automatisme commandé par un automate. وبالذات اليوما غنشوفو اول حاجة اللي هي الجراف سيت. دونك الجراف سيت، هاد الكلمة هادي هي اختصار الجراف فونكسيونيل دو كوموند étape transition. دونك غراف هي يعني ميبيان، يعني شي حاجة اللي فيها اللي كنرسموها، يعني ان شيما ان غرافيك. فونكسيونيل دو كوموند، دونك هنايا فونكسيونيل دو كوموند يعني كيبين ليا الفونكسيونمون. الهدف من هادشي هذا هو انني ندير لا كوموند، وباش كيبينهم ليا بدي زيتاب وبدي ترانزيسيون. ايتاب هي مرحلة، و ترانزيسيون هي كيفاش كندوز من مرحلة لمرحلة. بيان سور الجراف سيت عندو قواعد ديالو، شنو قواعد كتيرة، ولكن اهم حاجة بالنسبة للجراف سيت راه كتشوفو يعني كتفهموها من السمية ديالو، هي هاد القضية ديال ايتاب ترانزيسيون. الجراف سيت دائما كيمشي ايتاب تابعها ترانزيسيون، يعني مرحلة تابعها واحد، الا بغينا نقولو واحد الشرط اللي كيخليني ندوز من مرحلة لمرحلة. يعني ما عمر غادي يكون عندي ايتاب تابعها ايتاب بلا ما يكون بيناتهم اون ترانزيسيون، وما عمر ما غادي يكون عندي اون ترانزيسيون تابعها اون ترانزيسيون بلا ما تكون بيناتهم اون ايتاب. الجراف سيت دائما كيمشي ديال لا لوجيك ديالو اللي كيمشي بها، وهذا هو الخطأ اللي ما خاصكمش توقعوا فيه، هو انكم تخرقوا هذه القاعده هذه. دائما الجراف سيت كيمشي ايتاب ترانزيسيون. المهم حنا غادي نشوفوا التعريف ديال اون ايتاب شنو هي، كيفاش نجبدوا لي ترانزيسيون ايتترا. دابا انا كنعطيكم يعني القواعد العامه والاخطاء اللي ما خاصهمش يداروا باش نفهموا الجراف سيت مزيان. غادي نديرو واحد ليكزامبل، واحد الكايت شارج. مثلا عندي واحد لو شاريو موبيل، ان شاريو ياك. هاد لو شاريو هذا في لا بوزيسيون ا واحد تيبدا مثلا خاوي، الشاريو خاوي، و تيكون في لا بوزيسيون ا واحد. عندي تما واحد لو كابتور دو بوزيسيون ا واحد، الا كان الشاريو في ديك البلاصه راه كيقيس هذاك لو كابتور دو بوزيسيون بحال كما كتشوفوا هنايا في الصوره. من بعد اون فوا كنورك على لو بوطون بوسوار ام1، لو شاريو كينطلق في الاتجاه ديال اليمين، دونك كيمشي حتى كيوصل لا بوزيسيون A2 وكيحبس. هنا عاوتاني كنعرف انه وصل لا بوزيسيون A2 بالكابتور دو بوزيسيون A2. هنايا كيجي ان اوبيراتور عامل وكيعمر كيشارجي هذاك لو شاريو. ملي يكمل لو شارجمون ديالو، لو شارجمون يعني يدويا، لوبيراتور اللي كيدير هاد العمليه ماشي لا ماشين اللي كدير هادشي، هو تيجي كيعمر داك لو شاريو. ملي كيعمر لو شاريو كيجي لوبيراتور وكيورك على البوطون ام2. ملي كيورك على البوطون ام2 الشاريو ديالي كينطلق فيغ لا غوش وكيبقى غادي حتى كيوصل لا بوزيسيون ا واحد، وتما تيجي شي اوبيراتور و تيدير لو ديشارجمون، يعني تيخويه من داكشي اللي كان مشارجي فيه. دونك هكا هادي هي
يعني لوطوماتيزم اللي عندي هو هذا. دونك هنايا اول حاجه خصني نفكر فيها هي شكون هما لي زاكسيونور، يعني لا بارتي اوبيراتيف، شكون هو اللي كيدير لي زاكسيون هنايا، وشنو هما هاد لي زاكسيون اللي كيدير، و شكون هما لي زونطري ديال لو سيستيم، لي كابتور اللي كيعطيو معلومات لو سيستيم واوامر لو سيستيم باش يشتغل. نبداو بلي زاكسيونور. شكون هو اللي كيدير لي زاكسيون هنايا؟ بيان سور هو لو شاريو. دونك لو شاريو كيدير جوج لي زاكسيون، يا اما غادي يمشي على اليمين يا اما غادي يمشي على اليسار. هو الوحيد اللي كيدير دي زاكسيون هنايا. دابا شكون هما لي زونطري اولا لي كابتور ولا لي زونطري كاملين؟ انا لي زونطري فيهم لي كابتور وفيهم حتى لي بوطون بوسوار ايتترا. دونك لي زونطري ديال لو سيستيم عندي اول حاجه جوج ديال لي بوطون بوسوار. البوطون بوسوار M1 اللي كيعطي الامر باش الشاريو يتحرك على اليمين، والبوطون بوسوار M2 اللي كيعطي الامر للشاريو باش يتحرك على اليسار. وعندي جوج ديال لي كابتور دو فان دو كورس ولا دي كابتور دو بوزيسيون اللي هما الكابتور A1 والكابتور A2. بالنسبه لديك العمليه ديال لو شارجمون و لو ديشارجمون هادو ما غاديش نحسبهم دي زاكسيون. علاش؟ حيت ماشي دي زاكسيون ديال لو سيستيم، هادو دي زاكسيون اللي لوبيراتور كيديرهم بيديه، هو الفاعل هنايا، ماشي لا ماشين ديالي اللي كدير هادشي. انا فاش نكون كندير لا كوموند ديال شي حاجه كنهتم غير بلي زاكسيون اللي كيدير لو سيستيم ديالي. لي زاكسيون اللي كيدير لوبيراتور ما تنديرش فيهم، ما تنحسبهمش دي زاكسيون هادوك. دونك فوالا. دابا حنا ملي غنبغيو نصايبو ان بروغرام اللي غادي يتحكم في هاد لا ماشين هادي اللي كتشوفو دابا، يعني في هاد البروسيسوس هذا ديال هاد لو شاريو ايتترا، خصنا نبداو باول حاجه. قبل ما نوصلو للبروغرام كنبداو بالغراف سيت. قلنا الغراف سيت هو ان غراف فونكسيونيل دو كوموند ايتاب ترانزيسيون. يعني شنو؟ يعني لو فونكسيونمون ولا طريقه الاشتغال وكيفاش نبقى نتحكم في هاد لو سيستيم هذا غادي نعبر عليه بواحد لو غراف بواحد الميبيان. وداك الميبيان كيتكون من دي زيتاب، وبين ايتاب و ايتاب تندير واحد الشرط ولا واحد مجموعه الشروط اللي هما كنسميوهم دي ترانزيسيون. اشنا هي اون ايتاب؟ اون ايتاب دونك التعريف ديالها، دونك هنايا هي une situation où une partie ou la totalité du système est invariante. ولكن التعريف هذا يعني تبقى تعريف، يعني بغينا نترجمو بالعربية هو أنه واحد الوضعية اللي كيكون فيها جزء من يعني من هذاك لو سيستيم اللي كنهضر عليه، اولا كل هذاك لو سيستيم كامل كيكون لو كومبورتمون ديالو يعني التصرف ديالو ما كيتغيرش، يعني في واحد الحالة معينة. هذا هو كيفاش كنعرفو هادي نسميوها اون ايتاب. ولكن الا بغيتو تزيدو تفهمو شنو هي اون ايتاب، اون ايتاب هي راه هادشي راه كنا شفناه في القسم نعاودو نذكرو به. اون ايتاب هي بحال الا جيت عندك وقلت لك هاد الفيديو اللي تفرجتي فيه دابا ديال هاد لو شاريو ديال كيمشي على اليمين وكيرجع، بغيتك توصل ليا المعلومات اللي فيه ولكن ما توصلهمش ليا بفيديو، ما توصلهم ليا بتصاور اللي هما ثابتين، صور ثابته اللي كتوصف بالتتبع ديالها يعني طريقه الاشتغال ديال هاد لو سيستيم هذا. كل صوره بيان سور هي اون ايتاب. دونك الصوره الاولى اللي غنبدا بها كيفاش غادي تكون، غادي نصور هذيك المرحله الاولى كاع اللي هي ليطاب انيسيال ما تيوقع فيها والو، اللي فيها لو شاريو فين خصو يكون، خصو يكون في لا بوزيسيون اللي فيها الكابتور A1، يعني لا بوزيسيون دو ديشارجمون ولا لا بوزيسيون الاول اللي على اليسار. الشاريو ما تيدير حتى حاجه حتى شي اكسيون في هاد ليطاب. وبالفعل لي زيتاب ماشي ضروري يكونوا فيهم لي زاكسيون. دونك اون ايتاب تقدر تكون اون ايتاب داتونت ما كندير فيها حتى شي اكسيون، كنتسنى شي اكسيون شي حاجه توقع من بعد. وقدر تكون اون ايتاب اللي فيها اكسيون وحده اولا مجموعه ديال لي زاكسيون. دونك ليطاب الاولى غادي نديرها واحد التصويره، يعني واحد الصوره
اللي غنصور فيها داك لو شاريو حابس في هاديك البلاصة اللي فيها الكابتور A1. الصورة اللي غادي ندير من بعد هادي غادي نبين فيها الشاريو غادي تيدير واحد لاكسيون غادي على اليمين. دونك هاديك الطريق كامل اللي هو غادي من اليسار في اتجاه اليمين نقدر نصورو فشي بلاصة تما ونوريك هاد التصويرة. انت ملي غتشوف التصويرة الاولى هو حابس على اليسار، شوية كتلقاه ما بين اليسار واليمين، يعني غادي في هاديك الطريق، كتفهم ان الشاريو راه منطلق وغادي في الاتجاه ديال اليمين. من بعد الصورة اللي من بعد هادشي غنصور لك الشاريو حابس في اليمين عند الكابتور A2. كتفهم نتايا ملي كتشوف هاد الصورة من بعد ديك الصورة اللي قبل ان هداك الشاريو ديالي ملي تيوصل للكابتور A2 كيخصو يحبس وما تيدير حتى اكسيون في هاد ليطاب، تيبقى حابس باش تعطي فرصة لوبيراتور يخدم يشارجيه. من بعد غادي نصور ليك هاد لو شاريو وهو عامر يعني تشارجا وغادي هاد المرة ما بين اليمين واليسار، يعني غادي من اليمين في اتجاه اليسار. انا غنصورلك فشي بلاصة تما انت غتفهم ملي غتشوفو. اذا هاد لو شاريو راه كان في اليمين وانطلق دابا باش يرجع في الاتجاه ديال اليسار. والتصويره اللي غتجي من بعد هادشي غتكون هي نفسها التصويره الاولى فيها لو شاريو حابس في لا بوزيسيون اللي على اليسار اللي هي لا بوزيسيون دو شارجمون. يعني هنا درنا ان سيكل، ودائما لي غرافسيت كيديروا ان سيكل لان لي ماشين اللي كنخدموا بهم دائما كنبغيوهم يبقاو يخدموا يعني بواحد الشكل. مكايناش شي ماشين كدير خدمه وحده وصافي كتحبس، كاع لي ماشين تيخدموا ويعاودوا ديك الخدمه اللي داروها. هذا هو الاوتوماتيزم، كيدير شي حاجه وكيبقى يعاود، يعني عنده ان سيكل كيعاودو واحد الدوره كيعاودو. وهادشي فعلا اللي وقع. دونك انا دابا حصلت على واحد الجراف سيت اللي بغينا نقولو لي زيتاب ديالو، فيه 4 ديال لي زيتاب. دابا غادي نشوف لي ترانزيسيون. اول ترانزيسيون اللي كدوزني من ليطاب الاولى ليطاب الثانيه. دونك هنايا ليطاب الاولى غتلاحظوا انني درت ليها مربع مدوبل. دونك هادي واخا انا داير التصاور في الجراف سيت راه ما كنديروش التصاور، كنديرو ارقام، ولكن راه نفس الشيء. ليطاب الاولانيه اللي غيبغي يبدا بها الجراف سيت كنديرها يعني شكل مربع، وداك المربع كندوبل الاطار ديالو. وهذاك لو فيت ان الاطار مدوبل كتقول لوطومات مع اول مره غتبدا سير قلب على لي زيتاب اولا ليطاب انيسيال كانت وحده ولا بزاف باش كيعرفهم هو، حيت ما عنده حتى شي شروط اللي غيخليوه يبدا بشي حاجه. راه كنا شفنا في الفيديوهات اللي درت لكم لي كونديسيون داكتيفاسيون اي دو ديزاكتيفاسيون. لي كونديسيون داكتيفاسيون ديال شي ايطاب باش نشعل شي ايطاب هو كيخصني نكون وصلت لليطاب اللي قبل منها وتحققوا الشروط اللي قبل منها. ولكن اول مره انا فاش نبدا راه ما عنديش شي ايطاب قبل لانني غنبدا اول مره. اذا فاش كدير داك المربع مدوبل كتقول لي اول مره فاش تبدا ما ديهاش في لي كونديسيون داكتيفاسيون اللي كتعرف ديال العاديين، ولكن سير قلب على لي زيتاب انيسيال وشعلهم اكتيفيهم وبدا بهم. وفعلا هادشي اللي كاين. دونك هنايا قلنا الشرط الاول باش ندوز من ليطاب الاولانيه انيسيال ليطاب اللي موراها اشنا هي هاد الشروط. اول حاجه بعداك شنو باش ينطلق الشاريو. هنا في ليطاب اللي مورا هاد ليطاب الثانيه هادي اش كيدير الشاريو كينطلق من اليسار لليمين. باش ينطلق من اليسار لليمين اول حاجه خص يكون هو على اليسار، ما يمكنش يكون هو في اليمين وينطلق من اليسار لليمين. باش ينطلق من اليسار خص يكون في اليسار. دونك هنايا الشرط الاول هو خص يكون لو كابتور دو بوزيسيون A1 يعني شاعل، يعني لو شاريو عند داك لو كابتور مورك عليه. والشرط الثاني هو خصني نعطي لوردر دو ديبار، كنعطيه بانني نورك على لو بوطون بوسوار M1. اون فوا كيتحققوا هاد جوج الشروط كتسالي هذيك ليطاب انيسيال. كندوزو ليطاب الاولى ولا ليطاب يعني الثانيه اللي مورا هذيك ليطاب انيسيال اللي كينطلق فيها لو شاريو ديالي في الاتجاه ديال اليمين. تيبقى الشاريو ديالي في هاد الاتجاه في هاد ليطاب
هو غادي في هذاك الاتجاه اليمين حتى كيوصل لو كابتور دو بوزيسيون A2. ملي كيضرب في لو كابتور دو بوزيسيون A2، هذه هي لا ترانزيسيون ديالي، هو لو كابتور دو بوزيسيون A2. كتنتهي هاد ليطاب وكندوز ليطاب اللي موراها. ليطاب اللي موراها اون ايطاب داتونت. لو شاريو ما كيدير حتى حاجه، حابس عند لو كابتور A2 كيتسنى الشرط اللي بعد هاد ليطاب هادي. هنايا دونك لو شارجمون مانويل، هادي قلنا ماشي اون اكسيون، هادي ما غير لوبيراتور كيدير هادشي يدويا بيديه. دونك ملي كيتحقق الشرط اللي بعد هاد ليطاب اللي هو ان داك لوبيراتور ملي سالي خدمته يورك على M2. ملي كيورك على M2 كندوزو ليطاب الاخرى. ليطاب الاخرى شنو فيها؟ الشاريو كينطلق هاد المره من اليمين في اتجاه اليسار وكيبقى غادي تيدير في هاد لاكسيون هادي حتى كيضرب في لو كابتور A1. ملي كيضرب في الكابتور A1 اش كيدير؟ كيحبس. تيحبس يعني انه تيرجع ليطاب اللي هو حابس فيها اللي هي ليطاب انيسيال. وهنا بهاد الطريقه تنكون كملت ضربت الدوران، يعني كملت لو سيكل ديالي كامل. دونك هنايا دابا انا يعني بطريقه يعني مبسطه درنا الجراف سيت. دونك هذا هو الجراف سيت. اللي فهم هادشي هذا، اي سيستم ممكن تعبر عليه بهاد الطريقه هادي. بحال هكا تصاور صور ثابته اللي هي كتعبر على المراحل الاشتغال ديال هذاك هذاك لو سيستم ولا هذاك لو بروسيسوس اللي باغي نتحكم فيه. وما بين صوره وصوره اش كندير شرط او مجموعه ديال الشروط. هذا هو الجراف سيت. صافي هادشي اللي كاين. غير هو حنايا من بعد ما تنبقاوش نرسمو التصاور، ولكن اش كندير رقم. كندير كل ايطاب كنعطيها شي رقم. هادوك الارقام واش متابعين ولا ما متابعينش ماشي مهم، دير الارقام اللي يعجبك. غير هو حنايا لان هاد الجراف سيت هذا غادي يقرا واحد الشخص، الاحسن دير ليه الارقام متابعين باش يفهم. ولكن لا ماشين تاع الجراف سيت بدا نتا دير 90 تبع ليها 2 تبع ليها 15، دير الارقام باي ترتيب بغيتي. لا ماشين تتبع واحد الترتيب معين. شنو هو الترتيب؟ هو ان الجراف سيت كيبدا دائما من الفوق وغادي لتحت في الاتجاه ديال لتحت. تيبدا بليطاب اللي الفوق يتبع عليها اللي تحت منها واللي تحت منها واللي تحت منها وهو غادي. الا درتي ليه واحد السهم بحال كما كتشوفوا هنايا فاش بغيت الجراف سيت يتعاود من ليطاب للاخر يرجع ليطاب انيسيال، درت ليه سهم هكا غادي للفوق. اش كاين هذاك السهم تيقول ليه زعما سير في الاتجاه يعني المعاكس، يعني يطلع. دونك هذا هو الجراف سيت. كاينين قواعد اخرين ديال كيفاش الجراف سيت، حيت بعض المرات ماشي ما عندناش جراف سيت فيه سيكونس اونيك بحال هذا. شنو هي سيكونس اونيك؟ يعني طريق وحده، حاجه وحده اللي كتوقع، يعني طريق وحده ايطاب تبع ايطاب. بعض المرات كتلقى ايطاب تابعينها جوج لي زيطاب في نفس الوقت. ها جهه ديال لا ماشين كدير حاجه وجهه ديال لا ماشين كدير حاجه اخرى، يعني غاديين في نفس الوقت. كيفاش غنديروا ليها؟ بعض المرات كتلقى عندك كتوصل لواحد البلاصه في لا ماشين وكتلقى عندك اختيارات. يا اما غنمشي لهاد ليطاب هادي غندير فيها واحد الحاجه، يا اما غنمشي لواحد ليطاب واحده اخرى غندير فيها واحد الحاجه واحده اخرى. دونك هادو كيفاش الجراف سيت كيتفرع على يعني لا ديفيرجونس ولا كونفيرجونس ديالو. هادشي راه شفناه في هادوك الفيديوهات اللي درت لكم، ومازال نعاودو نشوفوه فاش نكونو كنراجعو. دونك دابا حنا شفنا هاد الجراف سيت بالطريقه المبسطه. الطريقه راه ما تيخدم بها حتى واحد، درتها غير باش تفهموها، باش تفهموا زعما الجراف سيت شنو هو. ما كاينش شي واحد يدير الجراف سيت فيه تصاور، باش اللي كنديرو ان لي زيتاب كنديرو وسطهم رقم نمره بحال هكا ديال ليطاب. دونك هنايا الجراف سيت دابا غادي نرسموه. غير هو نرسموه كيما كيترسم يعني بالقواعد ديالو. غير هو دابا غادي نميزو بين لي نيفو ديال الجراف سيت. ورا كل هاد لي نيفو هادو راه نفس القاعده كتطبق كما شفتو قبيله، بحال صور ثابته كنعبر بها على الاشتغال ديال لا ماشين ديالي. غير هو هاد لي بوين دو فيو ديال الجراف سيت اولا لي نيفو ديال الجراف سيت غتلقاهم تحطو في الامتحان. تيقول لك مثلا اعطيني لو جراف سيت دو بوين دو فيو سيستم اولا لو جراف سيت دو بوين دو فيو كوموند اولا لو جراف سيت دو بوين دو فيو اوتومات. دونك هادو هما لي نيفو اللي غنشوفو.
Donc le graph 7 غنبداو بلو graph 7 du point de vue système. Donc le graph 7 du point de vue système هو الجراف 7 اللي شفنا عاد دابا هو نيت. هاد الثلاثه بعدا اللي ذكرت راه نفس الحاجه، تلقى فيهم نفس العدد لي زيتاب، نفس العدد ديال الترانزيسيون، هما تيعبروا على نفس لا ماشين، نفس الجراف 7. غير هما هنايا كل واحد فيهم من وجهة نظر مختلفة، اولا بحال قلتي كل واحد فيهم كنزيد نتعمق فيه شويه اكثر. لو غراف 7 دو بوين دو فيو سيستيم هو واحد لو غراف 7 اللي ما كنهتمش فيه بال لا سوليوشن تكنولوجيك اللي استعملت، ولكن تنكتب غير جمل، يعني جمل اللي كتوصف لو فونكسيونمون. بحال مثلا هنايا انا ما تيهمنيش هذاك، مثلا غنقول لك ليطاب زيرو، نتوما راه عارفين شفتوا دابا لي زيماج التصاور ديال داكشي. دونك باش ندوز من ليطاب زيرو ليطاب واحد كيخصني يكون في لا بوزيسيون غوش ويكون لوغدغ دو مارش تعطى هاد جوج لي كونديسيون. ولكن انا ما غاديش ندخل في لي ديتاي نقول لك راه هذيك لا بوزيسيون غوش راه كنعرفها بواحد لو كابتور من هاد النوع اللي هو عنده يعني واحد لو كونتاكت اوفير، ما تندخلش في هاد الشيء هذا. اولا لوغدغ دو مارش باش كنعطيه بواحد لو بوطون بوسوار اوفرتور، ما كندخلش في لا سوليوشن تكنولوجيك، ما كندخلش فيها. تنعطيك بحال اللي قلتي غير الخطوط العريضه. هذا هو لو غراف سيت دو بوين دو فيو سيستيم. ليطاب واحد بغينا هذاك لو شاريو يمشي في الاتجاه اليمين، ما تنقولكش باين طريقه تيمشي، المهم تيمشي بالسلام، هذاك هو الهدف ديالي. تنقولكش راه كيمشي لان عنده واحد لو موتور اسينكرون مثلا، و ديماراج ديريكت، وكندير ديماراج في لو بروميير سونس، واللي مسؤول على هذاك لو ديماراج في لو سونس الاول مثلا هو واحد لو كونتاكتور معين. ما تندخلش انا في هذه التفاصيل. تنقولك ديبلاسمون ا دروات، تنكتبها بون فورم ليترير، يعني كنكتب جمله. هذا هو لو غراف سيت دو بوين دو في سيستيم. دونك كنكمل بحال هكا الغراف سيت ديالي كامل بانني كنعبر عليه بجمل جمل وصافي. ولكن لا فورم كما كتشوفوا راه هي نفس لا فورم، 4 لي زيتاب عندي مع 4 ديال لي ترانزيسيون. من بعد كنزيد نتعمق واحد شويه اكثر، كنجي نشوف لو غراف سيت دو بوين دو فيو كوموند. دونك بالنسبه للغراف سيت دو بوين دو فيو كوموند هنايا كنولي كنهضر على لا سوليوشن تكنولوجيك اللي استعملت. يعني بدل ما غنقول لك بوزيسيون غوش اي اوردر دو مارش ا دروات، غنقول لك كابتور ا واحد سميتو ا واحد صافي، نكتب لك ا واحد صافي. يعني انا استعملت واحد الكابتور معين معروف سميتو ا واحد، غنكتب لك ام ان، عرفناه بوطون بوسوار معروف كيفاش داير. ما غاديش نجي نقول لك في ليطاب واحد لو شاريو سو ديبلاس ا دروات، لا، غنقول لك شكون هو بالضبط لاكسيونور اللي كيدير هادشي هذا، اللي كيشعل داك الموتور اسينكرون ويخليه يدور في الاتجاه اللي غيخلي لو شاريو يمشي ا دروات، اللي هو مثلا هنايا ان كونتاكتور كا ام 1 الى اخره. يعني كنعطي لا سوليوشن تكنولوجيك كيفاش درت باش خليت لو شاريو يمشي ادغوات، كيفاش درت باش عرفت لو شاريو وصل لا بوزيسيون ادغوات بلو كابتور A2، كيفاش قلت ليه يمشي يرجع اغوش بلو بوطون بوسوار M2 etc. دونك هذا هو لو غراف سيت دو بوين دو فيو كوموند. النيفو اللي هو كتار من هذا، يعني كنزيد نتعمق كتار، هو لو غراف سيت دو بوين دو فيو اوتومات بروغرامابل. هنايا هاد لو نيفو هذا كيطلبوه في الامتحان. دونك هاد لي نيفو كامل، هاد لي نيفو ثلاثه اللي قلت لكم لقيتهم في الامتحان ديال 2018. راه هذاك التمرين اللي كاين تما تيطلبوا من تيعطيوكم مثلا لو غراف سيت دو نيفو دو بوين دو فيو سيستيم، وتيقول لك دير لي الغراف سيت دو بوين دو فيو كوموند، عاوتاني دير لي الغراف سيت دو بوين دو فيو اوتومات بروغرامابل ولا دو بوين دو فيو دو لوتومات. دونك وكاينين دونك هذا. وكاين عاوتاني تقسيم اخر كي اللي تيقول لك دير ليا الغراف سيت نيفو 1 ودير ليا الغراف سيت نيفو 2. دونك الغراف سيت نيفو 1 هو داك الغراف سيت دو بوين دو فيو سيستيم اللي هو مكتوب غير جمل هكا. الغراف سيت نيفو 2 هو اللي شفنا عاد دابا ديال لي بوين دو فيو كوموند.
الجراف سيت دو بوين دو فيو دابا اوتومات بروغرامابل. هنايا قبل ما نديرو خصني نعرف لو كابلاج ديال هاد لوطومات. هادوك لي كابتور اللي كنت كنهضر عليهم و لي زاكسيونور اللي كنت كنهضر عليهم في لو غراف سيت دو بوين دو فيو كوموند، فينا بلاصه برونشيناهم في هاد لوطومات. دونك برونشيتهم فواحد لوطومات عنده دي زونطري عنده دي سورتي ديالو اللي تعرفهم هو، اللي كل وحده فيهم عندها اون ادريس، يعني عندها واحد الكود اللي كيعرفو لوطومات. فاش غنكتب ليه باللونغاج ديالو باللغه ديالو اللي كيفهم، ما غاديش يفهم هو الكابتور ا واحد ولا البوطون بوسوار ام ان ولا الكونتاكتور كا ام ام. تيفهمش هو هادشي، ما تعرفش هادشي هذا في اللغه ديالو، ما تعرفش هو هادشي. ولكن هو تعرف لي زادريس، تعرف لادريس مثلا اي 0.0 اللي راكب فيها مثلا، بحال كيما كتشوفوا هنا في الشيما ديال الكابلاج ديال لوطومات، راكبه لا فان دو كورس ا واحد. عندك البوطون بوسوار ام ان ركبتو في لونطري اي 0.1 مثلا. هاد لي زادريس هادو في الامتحان تيعطيوهم ليكم. دونك لا فورم ديال لي زادريس راه قلت لكم في الفيديو اللي فات كتختلف من اوتومات لاوتومات، يعني من ماركه ديال لي زوطومات لماركه ديال لي زوطومات، كل واحد كيف شنو تيستعمل في الرموز. الامتحان راه تيعطيوكم شنو تستعملوا، يعني ما المساله هادي ما تهزوش لها الهم. هما تيقول لك تعطيك طابلو ولا شي حاجه تيقول لك هادي لادغيس اي واحد اي جوج الى اخره. مثلا هنايا استعملتهم انايا لي زونطري بحال دابا كما قلت ا واحد ركبتها في لونطري اي 0.0، ام واحد ركبتو في اي 0.1، ا جوج ركبتو في اي 0.2، و ام جوج ركبتو في اي 0.3. دونك هادو بالنسبه لي زونطري. بالنسبه لي سورتي عاوتاني كنمشي لجهه لي سورتي. جهه لي سورتي عند لوطومات الكونتاكتور كا ام ان ركبتو في السورتي مثلا كيو 0.0، الكونتاكتور كا ام 2 ركبتو في السورتي كيو 0.1. ودابا هادشي هاد لي زادغيس هداك الجرافسيت اللي درت من قبل لي بوين دو فيو دو كوموند اللي فيه مكتوبين بالسميات ديالهم ا واحد ام واحد. اش غندير باش نحصل على الجرافسيت دو بوين دو فيو اوتومات؟ غادي نعوض هادوك السميات كل حاجه بالادريس ديالها. وغتلقى عندك واحد لوطومات فيه في واحد الجرافسيت فيه غير لي زادريس، وهذا هو الجرافسيت دو بوين دو فيو اوتومات. اذا احنا شفنا اليوم مبادئ الأولية ديال الجرافسات من الأول كاع. دونك هنايا حنا بسطنا، حاولنا اليوم نبسطو الأمور وشفنا الجرافسات شنو هو التعريف ديالو، لاش كيصلاح، كيفاش نحصلو عليه. يعني قلت لكم حاولوا تخيلوا هاد القضية ديال أنك تعبر على لو فونكسيونمون هكا بصور ثابتة، كل صورة هي اون ايتاب، بين ايتاب و ايتاب كدير شرط اولا مجموعة د الشروط. اون ايتاب يقدر تكون فيها اون اكسيون، يقدر يكون فيها بزاف لي زاكسيون، يقدر يكون ما فيها حتى اكسيون، لا ماشين حابسه كتسنى شي حاجه. وشفنا لي نيفو، لي 3 نيفو ولا لي 3 بوين دو فيو ديال الجرافسيت اللي هما لو جرافسيت دو بوين دو فيو سيستيم، لو جرافسيت دو بوين دو فيو دو كوموند، و لو جرافسيت دو بوين دو فيو اوتومات. دونك هادو هما المبادئ الاوليه ديال الجرافسيت، ومازال من بعد نشوفو قواعد اخرى كيفاش الجرافسيت يبقى يتفرع، راه شفناهم في الفيديوهات اللي درت لكم من قبل. دونك غادي صيفط لكم الفيديوهات اللي تفرجوا فيهم وتا التمارين اللي تخدموا هذاك الشيء. كاين واحد المجموعه د الامور غادي نزيدو نشوفوها بالنسبه للجرافسيت قبل ما ندوزو البروغراماسيون. شنو هما هاد الامور هادي اللي غنشوفو ولا تحتاجوا ليهم؟ غتحتاجوا كما قلت لكم واحد القواعد اخرى ديال الجرافسيت، كيفاش الجرافسيت يبقى يتفرع مثلا اون اي، يعني لجوج الحوايج غيوقعوا في نفس الوقت، كيفاش يتفرع اون او، يا اما نمشي هكا يا اما نمشي هكا. وكيفاش مثلا ندير واحد الشرط باش ندوز من ايطاب لايطاب غير بالوقت. مثلا هاد ليطاب هادي كتدوم مثلا واحد المده، يفوا كتسالي هذيك المده كيدوز اوتوماتيكمون ليطاب اللي موراها، يعني اون ترانزيسيون اللي فيها اون طومبوريزاسيون، واحد الشرط على الوقت. وغنشوفو عاوتاني الا بغيتي واحد المجموعه لي زيتاب يبقاو يتعاودوا واحد العدد د المرات. مثلا عندك واحد جوج لي زيتاب في لا ماشين كتبقى تعاودهم مثلا 20 مره
عاد دوز ليطاب اللي موراهم، يعني كيفاش نديرو واحد الكونتور تيحسب تيحسب العدد ديال الاعادات، ومع ان كومباراتور اللي غادي يبقى يدير هاد العمليه الحسابيه ويشوف واش كمل داك العدد الاعادات اللي بغينا ولا لا. هادو هما يعني النقاط اللي غادي نشوفو كاع بالنسبه للجرافسيت. الا ضبطوا هاد النقاط من الامتحان راه ما تلقاو حتى مشكل في الامتحان. اصلا في الامتحان داكشي كيحطوه ليكم ساهل، يحطوا دي جرافسيت فريمون ساهلين، بحال هادي اللي درنا اليوم تقريبا كاع بحال هاد الشكل بحال هاد المستوى. نتوما راه صيفط لكم ديك النهار الامتحانات القدام، ممكن تطلعوا عليهم وغادي نحاولوا نديروا التصحيح ديال شي وحدين فيهم. ديجا درنا التصحيح ديال واحد ديال 2019، ونشوفوا القدام حتى هما. كنا درنا لهم تصحيح في القسم ولكن نعاودو نديرو لهم تصحيح دونك بالنسبه للوطومات. دونك فوالا هادشي اللي كاين اليوم بالنسبه لهاد الدرس هذا.